عسلامة مرحبا بكم في اللايف الجديد نتاعنا، اللايف اللي باش يكون موضوعه اليوم سور لي سافون فارماسي، دونك لي سافون اللي عندنا برشا انواع نتاع دي سافون، دونك باش نشوفوا مع بعضنا كل سافون شنو المكونات نتاعو وشنو يعمل سبيسيالمون لابو نتاعنا والبشره نتاع الجسم والبشره نتاع الوجه نتاعنا. باش نشوفوا اوسي لي كام فيتالايزينغ اللي هما سو دي كام كابيلار، باش نشوفوا كل شامبوان كل ماسك وكل سافون شنو يعمل في لي جام فيتالايزينغ. دونك نشوفوا مع بعضنا نتابعوا مع بعضنا افيك لو سافون. باش نبداو لو سافون اللي بالمياه، دونك السافون هذايا اللي بالعسل. دونك ابار انها ريحته مزيانه برشا، ابار انه ريحته تقعد في اللابو نتاعنا، ابار هذايا كلنا نعرفوا اللي العسل ياسر يغذي البشره، معناتها يلي تري بيان بور لابو نتاعنا. اوسي الاستعمالات نتاعو باش يكون نجمو نستعملوه على الوجه ونستعملوه على البدن زاده، معناتها سور لا بو دو نوتر فيزاج اي اوسي سور لا بو دو كور. دونك اول حاجه يعملها لو سافون هذايا انه يغطي البشره نتاعنا، دونك يعطيها الهيدراتاسيون والتغذيه اللي حاجتها بها لابو نتاعنا. حاجه اخرى، دونك البي اتش نتاع لو سافون نتاعنا او بيان لي سافون فارماسي كل سي ان بي اتش نوتر، معناتها ما يشيحش البشره. نعرفوا اللي لي سافون العاديين معناتها لي سافون اللي مش لي سافون فارماسي، دونك لو بي اتش نتاعهم اسيد، دونك نجموا يشيحوا البشره نتاعنا ويعملوا لها القشور. باغ كونطخ لي سافون فارماسي عندهم لو بي اتش نوتر، معناتها ما يعملوش اون ديزيدراتاسيون بور لا بو، ما يعملوش هكا القشور وما يعملوش ديسكواماسيون. بيه قلنا اول حاجه يغطي البشره، يعطيها الترتيب اللي حاجتها بيه. ثاني حاجه يخلي ريحه مزيانه برشا ويصفي لابو ويعمل تشديد الخلايا. دونك عندنا اون كيستيون يبان مدام ايمان بن مفتاح. عسلامه مدام ايمان، coucou du Maroc de la part de tous les directeurs et directrices زوينه. دونك عسلامه مدام ايمان ومرحبا بيك، وان شاء الله شايخين في المغرب غاديكا. ان كوكو زاده من عندنا نحنا من تونس من ليزون فارماسي، دونك انا نقدر نبوسكم برشا وسلموا لنا برشا على بسمه، قلنا لها قولوا لها توحشناها برشا. بي دونك نكملوا مع بعضنا سور لي سافون فارماسي. شفنا قلنا لو سافون اللي هو بالعسل، قلنا يغذي ويرتب البشره نتاعنا ويعطيها ريحه مزيانه برشا، او ميم طون يصفي ويعطي ان اكلا انورم بور لا بو. بي دونك هذايا لو سافون اللي بالماء. نمشيو ان اوتر سافون اللي هو لو سافون دارجيل. دونك سافون دارجيل هذايا سي ان سافون اللي نجمو نستعملوه ثلاثه استعمالات، معناتها نستعملوه بور لو كور للجسم، نستعملوه للبشره بور لا بو دو فيزاج، ونستعملوه زاده للشعر معناتها كوم سوان كابيلار. دونك كيما تشوفوا فيه لا فورم هذيا اللي هي تعمل ان بتي مساج للجسم، ان بتي مساج سيركولير للبو نتاعنا. دونك شنو يعمل للجسم؟ دونك يحرك الحركه الدمويه، يستيمول لا سيركولاسيون سانغين، وينحي لي سيلول مورت، معناتها ينحي الخلايا الميته. دونك يعطي اكلا بور لا بو، سواء نتاع الوجه سواء نتاع البدن. بالنسبه للعباد اللي يعانيو من الزيت ليكسي دو سيبوم بالنسبه في وجوههم والا في بدنهم، دونك هو بيسبيلي اباز دارجين، معناتها المكون الاساسي نتاعو هو الارجيل. دونك باش يشفط هكا ليكسي دو سيبوم باش يصفي القشره. بالنسبه للعباد زاده اللي يعانيو من لي زاكني في الوجه والا كالحبوب اللي تحت الجلده او نيفو دو كور، دونك يصفي وينحي كالحبوب هذوك اللي يطلعوا تحت الجلده، ويصفي البدن ويشرب ليكسي دو سيبوم. دونك يشرب ليكسي تاع الزيت هذاك يخلي لي زاكني ما عادش يطلعوا في الوجه والا في البدن. نجمو زاده نستعملوه للشعر بالنسبه للعباد اللي يعانيو من القشره، معناتها تسقي بيليكول معناتها في الشعر، والعباد اللي تعاني من الشعره نتاعهم تكون مزيته برشا. دونك كلنا نعرفوا كي تبدا الشعره مزيته برشا ما عادش تشد البروشينغ نتاعها، ما عادش تقعد فيها اكلا، ما عادش فيها اشراقه. دونك نجموا نستعملوا لو سافون دارجيل، دونك نستعملوه في الشعر، نستعملوه في الوجه ونستعملوه في البدن زاده. دونك باهي برشا هذايا للعباد اللي عندهم لا بو غراس انيكس، لو سافون مساج الارجيل. دونك توا باش نشوفوا ان اوتر سافون اللي هو بالبودر دو بير. دونك ريحته زاده مزيانه برشا هذايا. دونك لو سافون هذا il est comme ça, il est présenté comme ceci. دونك شنو الامتيازات نتاع السافون هذايا؟ دونك البودر دو بيرل هي شنو تعمل؟ بودر دو بيرل تساهم في تجديد الخلايا، لا ريجينيراسيون سيلولار، معناتها يحمي البشره من الترهل.
يحمي البشره من الفييسمون كوتاني. معناتها بالنسبه للعباد اللي تعاني من الترهل نتاع البشره نتاعهم يستعملوا لو سافون هذايا اللي بالبودر دو بيرل. دونك il va tonifier la peau، يخليها البو مكبوسه اكثر، زاد ينقص من لي زيكسبرسيون من لي ريد ديكسبرسيون لي ريد لي ريدول معناتها توسكي خطوط دقيقه او تجاعيد، ويكبس البشره وبيان سور يعطيها النضاره والتربيه والترتيب اللي حشتها به لابو نتاعنا. كيف كيف زاد نجمو نستعملوه بالنسبه للدم وبالنسبه للوجه زاد. باهي دونك باش نشوفو زاد لو سافون اللي هو بالرومان دونك بالكرونال. الصابون هذايا ابار قلنا زاد ريحته مزيانه برشا خاطر لي صابون تاعنا كلهم ريحتهم مزيانه وتقعد معناتها تقعد في البوم تاعنا. ابار سا شنو يعمل الرومان؟ كيف الرومان يساهم في تجديد الخلايا. حاجه اخرى ينحي الخلايا الميته من الكور تاعنا. بالنسبه للوجه يعطي اشراقه للوجه، يعطي ان تان لومينو معناتها يعطي ان اكلا، يعطي اشراقه مزيانه برشا للوجه وللجسم كيف دونك ينحي الخلايا الميته ويعطي اكلا زاده بور لو كور نتاعنا. بيه دونك باش نشوفوا مع بعضنا لو سافون الاي دونك اللي هو بالثوم. دونك كلنا نعرفوا شنو هما المنافع نتاع الثوم اللي هو بور لا بو وزاده للشعر. دونك للشعر للجسم وبور لا بو. دونك الصابون هذايا نجمو نستعملوه زادا كيما صابون الارجي، نجمو نستعملوه ثلاثه استعمالات معناتها نجمو نستعملوه للفروه نتاع الراس، نجمو نستعملوه بور لو كور نتاعنا ونجمو زادا نستعملوه بور لو فيزاج. دونك الثوم سي ان برانسيب اكتيف اللي هو انتي بكتيريان معناتها يقتل تو سكي بكتيري. معناتها تبدا عندنا في وجوهنا عندنا دي زاكني معناتها حبوب والا عندنا دي سيكاتريس والا دي بوين نوار. دونك ينظف وينحي تو سورت دانفيكسيون هذوما كوتاني. كيف الكور نتاعنا زاد تو سكي حبوب دي زاكني والا حب شبيك دونك ينحي. باهي تشوفوا عندنا اون كيستيون دونك بس دوري وقتاش لي برودوي ينجموا بربي. والله بون نقول لك بيانتو بيان سور على خاطر انا نعرف اللي ان شاء الله سافا اتر بيانتو ما عادش باش يزيدوا يطولوا عليكم لي برودوي. مي مع هذاك ما نوقفوش على الخدمه، ما نوقفوش على الريكروتمون تاعنا، ما نوقفوش على البيو خاطر عندنا زاد دوطخ برودوي. ولوسك تكونوا متمكنين من لي برودوي نتاعكم راهو تنجموا هكاك تجنبوا في لي برودوي. كي يبدا عندكم حاجه اوت ستوك ولا ماهيش موجوده نجموا تعوضوها بحاجه اخرى. دونك عمره ما كان تبدا دي برودوي ماهمش متوفرين راهو تعطلكم على الخدمه. دونك تنجموا باللي برودوي اللي عندنا تجنبوا بيهم وتكملوا تخدموا خدمتكم فما حتى مشكل. اما ان شاء الله بيانتو بقدرة ربي. باهي دونك عندنا قلنا نكملوا لو سافون اللي هو لو سافون الاي اللي قلنا اللي انتي بكتيريان معناتها اللي يعانيوا من مشاكل كوتاني يعالج المشاكل هذوما. بالنسبه اللي عندهم مشاكل نتاع التساقط نتاع الشعر معناتها لحسه في الكوير شوفولور والا تكون الشعره مزيته. دونك السافون هذايا ينفع برشا الحكايات هذوما. باهي دونك باش نشوفوا اون اوتر كيستيون. دونك وحيده l'adresse s'il vous plaît. Donc madame وحيده l'adresse نتاع الميزون فارماسي سي شرقيه 1 دونك شرقيه 1 مقابله الكيوسك توتال. دونك مقابله قد الكيوسك توتال. باهي عندنا اون اوتر كيستيون. امين بن يوسف بربي فماشي دونك بربي فماشي فون دو تان بنيه نتاع ولاد وجه مزير. دونك وي هو لي فون دو تان ينجموا يمشيو مع الفرنسي ولا جي il n'y a pas de problème. Mais بالنسبه للوجه المزيت سي لو فون دو تان سي لو ستيمات. دونك ستيمات اللي هي ستيمات دو فارماسي اللي ديستيني للعباد اللي وجوههم مزيته والا عندهم بشره مزدوجه معناتها اون بو ميكس والا اون بو غراس. دونك تنجم تستعملها اون بوتيت كونتيتي معناتها وما تظهرش اللي كاينك عامل حاجه. elle absorbe l'excès de sébum واللي ديستيني للعباد اللي عندهم بشره دهنيه وبشره مزدوجه. باهي دونك نكملوا نشوفوا لي سافون بقيه لي سافون اللي عندنا. كما قلنا عندنا اون فاريتي نتاع دي سافون عندنا زوج هذوما باش نخليهم مع بعضهم. وعندنا لو سافون شوكولا اورانج. دونك لو سافون هذايا شوكولا اورانج بيان سور ريحه الاورانج بنينه برشا ريحه مفرشكه وريحه الشوكولا زاده بنينه برشا.
دونك شنو يعمل لو سافون هذايا؟ اول حاجه يعملها لو سافون هذايا سي ان سافون ريلاكسون، معناتها ريان كو كي تشموا ريحته معناتها تعملوه في وجوهكم ولا تعملوهم في الكور نتاعكم ديجا ريحته الي تري ريلاكسون، معناتها كي نشموا ريحه الشوكولا ولا ريحه لورانج راهو بنينه برشا، دونك ترخف الاعصاب الي تري ريلاكسون وتنحي تو سكي ستريس. Donc le chocolat il est très bien pour la peau زيدا. Donc le chocolat il illumine le teint, تعطي un teint rayonnant, تعطي un teint lumineux. زيدا l'orange c'est un vitamine C. معناتها اللي عنده مشاكل نتاع دي سيكاتريس ولا مشاكل نتاع دي تاش بيغمونتير، l'orange والشوكولا c'est un très bon mélange pour la peau. Donc عندنا une autre question. Donc همسة أمل فما حاجه للوجه مزين. وي بور لي سافون معناتها كاين تسال بور لي سافون يا امل. دونك عندنا السافون هذايا اللي هو بالارجيل il est très bien pour la peau grasse et mixte. معناتها هذايا شنو يعمل؟ هذايا كان عندك مشاكل نتاع اكسي دو سيبوم معناتها كالزيت الوجه يبدا مزيد برشا، دونك هو يمصك الزيت هذاك وينحي المواد الدهنيه والشوائب اللي في وجهك. كان عندك زاده مشاكل نتاع حبوب ولا نتاع اكني اللي تخلفهم من البشره الدهنيه، دونك il est très bien pour ça. دونك هذايا دونك لو كلي مساج سواب دونك لو سافون هذايا اللي بالارجيل نجمو تستعمل لوجهك ولشعرك والبدن زاده يا امان. باهي دونك شفنا لي سافون هذوما قعدوا لنا لي دو سافون هذوما، دونك لي دو سافون سبيسيال حمام. دونك سورتو للعرايس سورتو العروسه اللي تبدا باش تعمل حمام ولا في الزهاز نتاعها سي تري تري انتريسون. علاش؟ على خاطر لي دو برانسيب اكتيف نتاع لي دو سافون هذوما سي العود. العود ريحته ياسر مزيانه، سي اون اودور افروديزياك. Donc, ريحته بنينه وتقعد. En plus de ça, donc il est présenté comme ceci. Donc, il est à base de oud. Le oud, il est très relaxant. Oui, c'est vrai, ريحته ياسر مزيانه. Donc, rien que تنحيوه من الباكي, vous allez sentir l'odeur. Donc, le oud aussi, il est très bien pour le corps. بالنسبه للعباد اللي يعانيو من مشاكل نتاع العظام نتاعهم تبدا توجع ولا لي زارتيكولاسيون توجع كيف العود il apaise ça, il est très relaxant كيف دونك عندنا لوتر سافون اللي بالتيربنتين دونك il est très bien pour العباد زاده اللي يعانيو من هشاشه العظام ولا tout ce qui est des douleurs articulaires donc il est très bien pour ceci. يرخف ويرتاح ويلي تري تري ريلاكسون ابار ريحتهم المزيانه برشا. دونك لي دو حمام لي دو سافون حمام هذوما. دونك توا ابخي لي سافون باش نشوفوا لي غام فيتالايزينغ. دونك عندنا ثلاثه انواع نتاع لي غام فيتالايزينغ. دونك باش نشوفوا مع بعضنا باش نبداو بالبلاك سيد. دونك باش نبداو بالبرودوي. Donc, dans le Vitalizing Black Seed Oil, vous allez le trouver comme ça dans le shampoing. Le contenance on a 500 ml, donc il y a 500 ml. Donc, le Black Seed, il y a le habba saoudé, l'essentiel de shampoing c'est le habba saoudé. Donc, qu'est-ce qu'il y a dans le shampoing? Le shampoing, il y a كل أنواع الشعر. أول حاجة الشعر، دونك كاين عبد يعاني من شعر متقصف ولا من شعر شايع ولا من شعر يبدا تري غاش معناتها يبدا احرش شويه. دونك الحبه السوداء تطلق الشعر تنحي التقصف هذاك تنحي اي افي معناتها خايب للشعر. او ميم طون العباد زاده اللي تعاني من مشاكل نتاع شعرها ما تطويلش ولا شعرها خفيف ماهوش معبي، دونك الشامبوان تاع الحبه السوداء يعالج المشاكل هذيا زاده. العباد اللي يعانيو من شعر باهت، الشعر اللي ما فيهش لمعه، الشعر اللي طافي، الشعر اللي ما فيهش فوليوم، زاده كيف الشامبوان تاع الحبه السوداء يعالج لي بروبليم هذوما. دونك لو شامبوان بلاك سيد اويل يعالج برشا مشاكل متنوعه في الشعر، معناتها لهذا هو يمشي مع كل انواع الشعر. بحاجه اخرى دونك لو شامبوان نتاعنا نجمو حتى نستعملوه راهو بور دي زونفون، خاطر لي برودوي نتاعنا من غير مواد كيميائيه، معناتها سون برودوي شيميك سون برودوي كانسيروجين، معناتها حتى دي زونفون اللي à l'âge de 5 ans à l'âge de 6 ans نجمو راهو نستعملو لهم لي شامبوان نتاعنا ما يقلقش. باهي دونك ابخي لو شامبوان جينيرالمون معناتها في البروتوكول بوتي نتاع الشعر لازم نغسلو شعرنا اون نيتوا افيك لو شامبوان. من بعد لو شامبوان عندنا ماسك، دونك الماسك كيف نتاع البلاك سيد اويل.
ماسك زاده اون بون كونتونونس دونك نلقاو فيه كونتيتي باهيه برشا كيف لو ماسك نتاع البلاك سيد اويل اللي هي الحبه السوداء. دونك ابار قلنا انه يعالج بوكو دو بروبليم نتاع شعر الباهت، نتاع شعر الفارغ، نتاع شعر المتقصر، نتاع شعر اللي ما يطويلش فاسيلمون. دونك لو ماسك شنو يعمل؟ كيسكي فا بيرميتر لو ماسك باش يعطي لمعه للشعره، باش يخلي الشعره دونك تتخلص فيسا معناتها ابخي لو شامبوان. C'est pas facile باش تخلصوا شعركم. دونك لو ماسك il va faciliter le démelage معناتها الديمولاج نتاع الشعر، يتخلص رابيدمون، يعطي لمعه للشعره اكثر. و ميم طون معناتها تنجموا تستعملوا دي ماسك تنجموا تخليوه 20 مينوت معناتها في الشعر، تنجموا تعملوا اون سيرفييت شوت معناتها تعملوا فوز ابليكي لو ماسك نتاعكم ومن بعد تعملوا اون سيرفييت شوت هكاكا لي برودوي تدخل في ليكاي نتاع الشعر اكثر ويعطي ريزولتا اكثر. Aussi le masque il facilite le brushing معناتها كي يبدا باش تعملوا ان بروشينغ من بعد ما تغسلوا شعركم وكل شيء. دونك هو يحمي من الرطوبه معناتها تو سكي هيوميديتي يحمي منها لو ماسك. باهي زاده شنو باش نلقاو في لاغام فيتالايزنغ بلاك سيد اويل؟ باش نلقاو لو سافون. دونك لو سافون هذايا نجمو نستعملوه كيف على وجهنا، نجمو نستعملوه زاده على جسمنا على اون كيستيون. دونك يلف بربي حاجه ترطب الوجه. دونك يلف بوغ ابار معناتها في لي سافون كاين في لي سافون عندنا لي سافون هيدراتون نجم هذايا دونك نتاع الرمان وعندنا نتاع العسل معناتها سورتو لو سافون اباز دو ميل يخبي ياسر البشره نتاع الوجه ويرطبها على الاخر. وكاين البشره نتاعك شيحه برشا راهو فريمون لازم تكون كريم هيدراتون معناتها تنجم تستعمل لا غرام سكين تراند روز اللي هي مجهوله معناتها بوغ اون بو ديزيدراتي و اون بو سيش معناتها كي تبدا بشره جافه وبشره شيحه برشا. دونك تنجم تستعمل لا غام سكين تراند والا تنجم تستعمل الكالندولا دكتور تونا اللي هي مجهوله بوغ هيدراتي لو فيزاج زاده العباد اللي عندهم مشكله زاده نتاع سيشريس دو لا بو يلف بي. دونك فما اون اوتر كيستيون حاجه تبيض البشره. دونك حاجه تبيض البشره دونك عندنا كي تفرجت معانا في عطر الجنه. دونك يا عطر الجنه كي تفرجت في اللايف نتاعنا نتاع الجمعه اللي فاتت دونك عملنا لاغام وايتنغ اللي هي مجهوله تبيض الوجه. دونك اللي باش تلقى فيها ان كريم نيتوايونت معناتها غسول للوجه اللي تغسل به الوجه نتاعك وتلقى كريم بعده كريم مرطب اللي هو يبيض الوجه معناتها من بعد ما تغسل وجهك بالغسول هذاك تنشفو مليح ومن بعد تحط الكريم هذيك كاين عندك معناتها ديتاش تحطها جوست على البلايص الكحل وكاين وجهك كامل معناتها تحب تبيضو تحط الكريم هذيك الكامله على الوجه. عندنا اون اوتر كيستيون دونك حاجه تنحي لي فيرجيتور امل باهي امل لا غام اللي تنحي لي فيرجيتور سورتو كي نعمل لي فيرجيتور نتاعك مازالو حمر يا امل خاطر راهو لي فيرجيتور لازمك تعالجهم وهما مازالو جدد مازالو حمر. اما من بعد كي يسوفي يبيضوا راهو مرحله نتاع العلاج تدوم اكثر واكثر. باهي هي سي لا غام كالندولا دونك لا جولي كالندولا هي تنحي لي فيرجيتور. عندها اول حاجه شنو لازمك قبل ما تبدا تعالج لازمك تغسلها البلاصه هذيك. دونك عندنا لو شاور جيل كالندولا هذاك تغسل بيه في الدوش نتاعك تعمل التيرناسيون نتاع شوفوا معناتها تاخذ الدوش نتاعك في الدوش نتاعك مره تحط ماء سخون على البلاصه اللي فيها فيرجيتور ومن بعد ديريكتومون تحط الماء البارد معناتها تعمل اون التيرناسيون ما بين الماء البارد والماء السخون و ميم طون تغسل بالجيل دوش كالندولا يا امل ومن بعد تنشف البلاصه هذيك مليح وتستعمل جولي كالندولا. دونك جولي كالندولا تستعملها مرتين مره في الصباح ومره في الليل. دونك هذيك العلاج لي فيرجيتور به ولازم زاده مده طويله معناتها تقعد من شهر لشهرين على خاطر سي سو فورم دو كور معناتها مش تعمل جمعه بركه وتقول ما تنحاوش على خاطر لازم او موان شهر ولا شهرين باش لي فيرجيتور يتنحاو يا امل. بي دونك نرجعو لاغام فيتالايزنغ بالبلاك سيد اللي هي بالحبه السوداء. دونك حكينا على الشامبوان
شامبوان اللي يعالج جميع مشاكل الشعر، قلنا من تساقط الشعر، من بلايص فارغه، من تقصف، من شعر باهت ما فيهش لمعه. تعدينا للماسك، قلنا الماسك اللي هو يسهل عمليه لو ديمولاج معناتها التخليص نتاع الشعر، اللي هو يعطي ان اكلا بور لي شوفو، اللي هو يخلي لو بروشينغ نتاعك يدوم اكثر ويحمي لك شعرك من الرطوبه. قلنا اني نجمو نستعملو بور لي زادولت اي بور لي زونفون زاده كيما الشامبوان كيما لو ماسك. عندنا زاده لو سافون، دونك لو سافون بلاك سيد اللي هو بالحبه السوداء، دونك نجمو نستعملوه زاده بور لو فيزاج اي بور لو كور معناتها للوجه وللبدن. دونك البلاك سيد شنو يعمل؟ هو ساعه اول حاجه انتي بكتيريان، معناتها كاين فما مشاكل نتاع ديزانفيكسيون كوتاني معناتها تو سكي حب شباب تو سكي بوان نوار، دونك ينحيهم الحبه السوداء، تنحي المشاكل هذوما اللي عندهم زاده سيكاتريس، لي سيكاتريس اللي خلفتهم لي زاكني، لي سيكاتريس اللي خلفتهم هكا حب شباب اللي جاي في عمر معين. دونك لي سيكاتريس هذوما الحبه السوداء تعاون برشا على تنحيتهم، سورتو كان بعد نغسلو جورنا بالصابون البلاك سيد، من بعد نستعملوا الويل نتاع البلاك سيد، دونك البلاك سيد اويل اللي هو ويل كونسونطري، معناتها نجمو زاده هذا نستعملوه على وجهنا، نجمو نستعملوه زاده على شعرنا. دونك كان زاده نعانيو من مشاكل ديزانفيكسيون في الفروه نتاع الراس، معناتها كيما ليكزيما كيما الصدفيه. دونك الانواع نتاع المشاكل هذوما نجمو زاده نعالجوهم بالبلاك سيد اويل، معناتها نغسلو شعرنا بلو شامبوان ونحطوه هو على فروه الراس ديريكتومون، دونك يعالج جميع هالمشاكل هذوما نتاع الفروه نتاع الراس. دونك كيف للوجه كيف زاده للبدن، كاين فما مشاكل نتاع اكزيما والا بسوريازيس اللي هما الصفراء والا الصدفيه، دونك نجمو نقاوموهم بالبلاك سيد اويل نتاع الحبه السوداء نتاعنا. دونك هذه هي لا جام فيتالايزينغ بلاك سيد اللي تتكون من شامبوان، من ماسك، من سافون ومن ويل كونسونطري. بالتالي باش نتعداو الفيتالايزينغ الاي اللي هي المجموعه بثوم، دونك مجموعه كابيلار نتاع الثوم. هاو باش نشوفوها مع بعضنا كلها. دونك هذا لو شامبوان، هذه لو ماسك، دونك وعندنا لاموس. فوالا دونك عندنا اون كيستيون امرأة، دونك حاجه للتجاعيد اليدين وللخدود الحساسين في ساعة يحمروا يخرجوا فيهم الحبوب. دونك راشد حاجه للتجاعيد، نبداو بالتجاعيد لو بروبليم نتاع لي ريد اي لي ريدول. دونك عندنا اون جام في فارماسي اسمها لاج ريفيرسس. لاج ريفيرسس هذه سي اون جام مجموعه نلقاو فيها غسول للوجه، نلقاو فيها سيروم، ونلقاو فيها كريم هيدراتون اللي هي تنحي التجاعيد والخطوط الدقيقه، عندها لي بروبليم نتاع لي ريد اي لي ريدول. تلقى معاها زاده اون كريم اكسبسيونيل اللي هي سي اون كريم بوتوكس، معناتها كي تحطها على التجاعيد تتنحاو من بعد 6 دقائق. اما العمليه هذه تدوم مده 6 سوايع، معناتها 6 سوايع ترجع للبو نتاعك اون بو جون. اما شنو لازمك تستعمل لاكام كامله مع بعضها وتواظب في الاستعمال باش يتنحاو المشاكل نتاع التجاعيد ونتاع الخطوط الدقيقه والترهل نتاع البشره. كونسيرنون لا بو سنسيبل، معناتها البشره كي تبدا حساسه والخدود نتاعك يحمروا. دونك الحموريه هذيك اللي تجي كي البشره حساسه تسمى لا كوبروز، هي مشكله الحمار اللي يحمروا برشا الخدود، سورتو كي تبدل من بلاصه سخونه لبلاصه بارده والا العكس وبالعكس، معناتها من بلاصه بارده لبلاصه سخونه. دونك كي تبدا اون بو سنسيبل البشره حساسه برشا تحمر برشا تعمل رياكسيون. دونك عندنا لا جام كالوندولا، لا جام كالوندولا اللي فات بور لي بو هذوما. دونك تنجم تستعمل الجولي نتاع الكالوندولا والا تنجم تستعمل الفيس كريم اللي هي لا كريم بور لو فيزاج، دونك تستعملها على وجه كامل. تنقص لك من الحموريه هذيك او ميم طون تنقص لك شويه ماك السنسيبيليتي اللي موجوده في البشره نتاعك يا راشد. دونك نتعداو توا قلنا لا جام فيتالايزينغ بثو، لا جام اللي هي الاي فيتالايزينغ الاي. دونك هي متكونه لا جام نتاعنا من شامبوان ماسك وموس. نورمالمون زاد عندنا ويل نتاع الثوم، الويل الاي اللي هو مش متواجد معنا توا حاليا في السوق نتاعنا، مي باش نحكيو مع بعضنا على لا جام هذيا. دونك لا جام هذيا مهمه برشا للعباد اللي يعانيو من شوت كابيلار. شنو هي الشوت كابيلار؟ اللي هو التساقط نتاع الشعر.
برشا عباد تعاني من فراغات زاده في الشعر اللي هي اللحسه اللي تجي في الراس، دونك في الفروه نتاع الراس. دونك لا جام اللي دفهم هذايا مش كل العباد هذوما ومش كل لي بروبليم هذوما. دونك لو شامبوان شنو يعمل؟ ابار انه ينيتوا معناتها يغسل الشعر، ابار انه ينظف الفروه نتاع الراس، هو إلي أنتي بكتيريان زادا دونك يقاوم المشاكل نتاع تسكي معناتها دي بروبليم انفلاماتوار كوتاني معناتها في الفروه نتاع الراس. دونك يعالج اللحسه نتاع الشعر، يعالج البروبليم نتاع السقوط نتاع الشعر، كيف دونك يفافوري لو روبوسمون نتاع الشعر، يخليها تطويل بيسا بيسا ويعبيها اكثر ويقاوم هكا التساقط نتاع الشعر. كيف زاد الماسك دونك ابار لو شامبوان قلنا يغسل بينظف ويعالج لي بروبليم تاع الشوت كابيلار معناتها اللي يعاني من تساقط الشعر واللي شعره ما يتوالش واللي عنده فراغات في راسه. دونك عندنا لو ماسك زاد هو يعاون الشامبوان على انه يقاوم المشاكل هذوما. دونك ابار انه يسهل زاد عمليه ديمولاج دونك التخليص نتاع الشعر، يساعد على انه الشعر يكون بلو بريون معناتها فيه لمعه اكثر، الشعر ما يقعدش باهت دونك تولي فيه لمعه، يحمي من الرطوبه ومن العوامل الخارجيه معناتها تسكي فاكتور اكستيريور اللي هي تهلك الشعر. دونك هذايا لو ماسك. دونك لو شامبوان لو ماسك تو باش نشوفوا من بعضنا لاموس هذايا لو رول اللي تلعبوا لاموس هذايا سي ان رول كيما ليكرون فيزاج شنو يعمل كيما قلنا ليكرون سولير معناتها يخلي لابو يقيها معناتها من الشمس ومن العوامل الخارجيه. دونك لاموس هذيا نفس الحاجه معناتها عباره باش نعملوا نحن في عود ايكرون سولير لوجوهنا، هذيا عباره ايكرون للشعر، يحمي معناتها الشعر من توسكي عوامل خارجيه معناتها من يحمي الشعر من البوليسيون، يحمي الشعر من الرطوبه، يحمي الشعر من اشعه الشمس، ما يخليش الشعر تتقصف، يحميها من لي بروشين توسكي الهواء السخون نتاع السيشوار وكل شيء. دونك يحميها الشعر الى بروتيج وكيف دونك يعاونها على انها تنجم تطويل فيسا يعبي الفراغات معناتها توسكي لحسه في الراس والا فراغات في الراس. دونك لاموس هذيا كي نستعملوها لازمها تتشمل اون لا رانس معناتها ما نعملوهاش ونخلوها في شعرنا ونخرجوا بها. دونك لاموس هذيا تتعمل نقعدوا بها مده 15 دقيقه ومن بعد نشلوها بالماء. دونك عندنا اون كيستيون خلود دونك لو فون دو تان pour quel type de peau s'il vous plaît. خلود دونك خلود انت سالتني لو فون دو تان pour quel type de peau. دونك عندنا بوكو دو فون دو تان نحن في الفارماسي. دونك سا ديبون انت لازمك تحدد لي بالضبط شنو نوعيه لابو نتاعك. كاين عندك اون بو سيش، انا هاو باش نقول كاين عندك بشره نتاعك شايحه جافه ناقصه ترطيب ماهيش مخليه بالكدا، راك تنجم تستعمل ليدغافيت لو فون دو تان هيدغافيت دو فارماسي والا البيبي كريم داكور. دونك البيبي كريم والا ليدغافيت اللي هما زوج حاجات يمشيو مع بشره جافه وناقصه تغذيه. كاين البشره نتاعك دهنيه، كاين لابو نتاعك تزيت وتخرج برشا زيت وعندك مشاكل نتاع حبوب، دونك وقتها لازمك تستعمل ستيمات دو فارماسي اللي هي مجهوله بور لي بو غراس وميكس. دونك البشره اللي تبدا دهنيه والا مزدوجه ميكس تاع غراس، دونك تنجم وقتها تستعمل ستيمات والا البيبي كريم تيتري دو دكتور تونا. دونك البيبي كريم تيتري دو دكتور تونا هذايا كان عندك مشاكل نتاع ديزاكني معناتها حب شباب. كاين لابو نتاعك مخلطه معناتها فيها برشا حاجات، نجم تكون شايحه شويه ومن طون تزيت في الزون تي، دونك تنجم تستعمل زاد البي فيكس برو اللي هو مجهول بور تو تيب دو بو معناتها اي نوع من انواع البشره ينجم يستعملو. وكاين البشره نتاعك يا خلود مترهله شويه معناتها فوزافي ان سارتان اج معناتها والبشره طايحه شويه وتحب تشحتها، دونك تنجم تستعمل الهايت بيرفورمانس دو فارماسي اللي هو تلقى فيه ان اس بي اف 15 دونك حامي ضد اشعه الشمس، تلقى فيه ان اس بي اف 15 وهو اللي يشحت لابو ويعطي un éclat énorme pour le visage يا خلود. دونك pour madame نيديا، دونك نيديا قالت لي وجهي شايح شنو هو الفون دو تان اللي نستعملو. دونك كيما كنت نقول مدام نيديا دونك تنجم تستعمل ليدغافيت دو فارماسي والا تستعمل ان بيبي والا ان سي سي كريم خاطر يعطيوك ليدغاتاسيون لا كوفرونس ولا بروتيكسيون اللي مستحقت لهم وجهك.
باهي دونك نكملوا نواصلوا في لي جام كابيلار نتاعنا فيتالايزينغ. دونك قلنا كنا نحكيو على لا جام الاي اللي هي بفو. قلنا دونك عندنا شامبوان، عندنا ماسك، وعندنا موس بروتيكتريس بور لي شوفو. دونك شامبوان نستعملوه باش نغسلوا بيه شعرنا، لو ماسك نعملوه اون سكوند ليو دونك باش نرطبوا بيه شعرنا باش نخلصوه فاسيلمون. اون بلوس il protège لي شوفو. عندنا لا موس بروتيكتريس دونك اللي هي الاي اللي هي زاده قلنا تحمي من العوامل الخارجيه، دونك وتخلي الشعر نتاعنا يتوالي فيسا فيسا، يتعبى فيسا فيسا وما عادش يتساقط وما عادش يطايح. باهي دونك ابار لا جام فيتالايزينغ الاي نمشيو اي نوتر جام اللي هي زاده في الفيتالايزينغ اللي هي بالبروتيين دوف. دونك بالبروتيين دوف دونك نلقاو فيها ان شامبوان اي ان ماسك. دونك البروتيين دوف دونك هو مكون، شنو يعمل البروتيين دوف؟ هو يغطي الشعر. دونك مكون مجهول في الشامبوان باش يغطي الشعر وباش يرطبها. هذايا شكون ننصح بيه؟ دونك الشامبوان هذايا ننصح بيه العباد اللي يعانيو من مشكلة الشعرة الباهتة اللي فاقدة النضارة نتاعها، الشوفو اللي سون بيردو ليكلا نتاعهم، لي شوفو اللي تلقاهم متقصفين زادا، دونك طايحين ومتقصفين من اللوطة. دونك بور لي شوفو كريبو معناتها كي تبدا شعرة شيحة وحرشة، دونك ينجموا يستعملوا البروتيين دوف. خاطر البروتيين دوف يغطي الشعره دو بروفوندور، دونك يعطيها التغذيه اللي حاجتها بها، يرتب يليس لي شوفو ويحمي الشعره من العوامل الخارجيه. دونك نلقاو فيه ان شامبوان اللي هو il contient 500 ملل زاده، ولو ماسك اللي il contient 300 ملل، دونك une bonne quantité. un shampoing et un masque. عندنا une question اللي هي نورهان دونك قالت لنا مش ليكي للمتحجبات ما يعملوهاش فرمازي موس. لا ماهيش علاش المتحجبات ما يعملوهاش، عندها لاموس. لا لاموس نجم يعملها اي واحد معناتها متحجبه ولا مش متحجبه. علاش؟ على خاطرها هي ماهيش الموس باش تخلي لي شوفو بوكلي، ولا الموس باش تعطي حاجه معناتها ان افي لازم تضرب بيه الشعره. سي اون موس بروتيكتريس معناتها نعملوها في شعرنا ونحن قاعدين نغسلو ومن بعد تتشلل، معناتها مانيش باش نخليوها نحن في شعرنا، دونك نعملوها في شعرنا ومن بعد تتشلل. وهذايا حسب ما فهمت لا كيستيون يا نورهان معناتها. باهي دونك ايمان زاده، ايمان قالت لنا بربي نمش من الوجه اعطيني حاجه. دونك يا نورهان بوغ المش معناتها البروبليم نتاع المش تاع هو راهو المش مزيان معناتها نورمالمون المش حاجه مزيانه معناتها مفهمش علاش تخبيها ولا تنحيها. دونك سي ان سيني دو بوتي المش يا نورهان. اما انت كي مقلقك برشا ولا كي برشا معناتها مهبي تنجم تستعمل لا جام وايتنغ اللي هي اكليرسيسون، دونك كيما كنت نحكي قبيليك اللي نلقاو فيها غسول الوجه، دونك جيل نيتوايون بور لو فيزاج تغسل بيه اون بروميير ليو، بعد تنشف وجهك بالكدا وبعد تستعمل لا كريم اكليرسيسون كان المش نتاعك في معناتها على السيرفاس نتاع الوجه كامل، وتعاون زاده بالجولي كالوندولا اللي هو ينقص زاده من لي تاش بيغمونتير بالكدا. دونك هذايا هو. دونك هكا نكون وصلنا لاخر اللايف نتاعنا. ما تنساوش باش تلايكيو الباج نتاعنا فارمازي، ما تنساوش باش تتابعونا وتتابعوا لي زاكتواليتي نتاعنا على باج فارمازي، ما تنساوش باش تلايكيو لي فيديو نتاعنا، ما تنساوش اللي عندنا اون تورني الجمعه هذه في صفاقس، ما تنساوش زاده لي زاتوليي، دونك لي زاتوليي اللي معايا ولي لايف نتاعنا نتاع كل جمعه. ان شاء الله على بروشين وبسلامه.